ها هلو. ما انزل، فاجانا شهر رمضان يا ولد. الله صلى على محمد وعلى محمد. على الانتاج العراقي اغلبه زربه وجاي الشغل يا ولد، وكل يوم 100 فيديو. المهم فتزحلق من بين ارجلنا، مدري ما زحلق غسان اسماعيلي كض خصر الممثلة وكلها قبت الغيرة العراقية، ويا بليش يكض خصرها، وين توصل السينما العراقيه، وها قبيتوا بالفيس. ايش بيكم ايش بيكم خاطر ربكم؟ يعني عندك السينما المصرية الافلام والمسلسلات يصير بها اكثر من اللي متابع الافلام الهوليوديه والمسلسلات Game of Thrones يصير اخس منها. اخوان يعني يا وليد، ها مستمتعين وتقاتلون على لا واحد قال يابا ما حبيت هيك، ودي لك الطبلة من التعليق انت مال سبونج بوب. اخوان مشوا، لا كاب خصرها، هو تمثيل يا اخي، تمثيل تمثيل، والعراقي محروم خطيه. لا لا بوسي خليك الخصر مشيها هسه كاسه مو امانه على هزة خصرها وكيفتوا عليه يا وليد. والله العظيم هسه كاب خصرها هذيك هزة خصرها واثنيناتهن انت استمتع بيهن ومشي المشي مشي، استمتع بالمشهد، لا اصير كلش افلاطوني براسي. ها يا ولد يا ولد، تالي الليل وين تروحون؟ ها الحكي بيناتنا. والله هسه انتم صرتوا نزيهين، مشي المشهد واسكت يا اخو، تبا استمتع واشترك بالقناة. وجايتك الفيديوهات من جاي افضل 5 مسلسلات، اسوأ 5 مسلسلات، حلبهم حلب الدراما العراقية يا ولد، شغل خير من الله، مشاهدات يا ولد.